بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم. القاريات ما القارية ما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما صبر وازر فهو في عيشة راضية فأمه هاوية ما أدراك ما هي نار حامية والآدية دبها فالمريات قدها فالمغيرات صبها فالأسن به نقعا فأسن به جمعا إن الإنسان به لكنود وإنه لذلك لشديد وإنه لحب الخير شديد أفلا يعلم إذا بقي ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يدخل الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بإذن كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين المنفقين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وأمروا ليعبدوا الله مخلصين لا يأخذون فيها ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك من يوم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين أولئك شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فأولئك خير البرية جزاهم رب الجنة وعدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنه وأرضى ذلك لمن خشي ربه والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد آمن لقد خلق الإنسان في حسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى إن رآه استغنى إن لربه الرجى أراد جنة أو صلى أراد الهدى أو رب التقوى كذب وتولى بالنعيرة كلا إن لم ينته صاب بالناسيات ناسبات خاطئة فليد نادية سندت الزبانة كلا تطع وسجد واقترب لم نشرح لك صدرك ووضع عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب والدعاء ولتستجاب مع عبدك ربك ما قلى للآخرة خير لك من الأولى لا سوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما الصاحب فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث والذا يخشى من إذا تجلى ما خلق ذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما أعطاك واتقى فسيبصر فسيصل النساء فهو باقي واستغنى فسيبصر فسيصل النساء ما يريد أنه وارث تدى وإن علينا الهدى وإن لنا للآخرة والأولى فانزلتم النار تأذى لا يصلى إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسجن ولدك الذي يؤتي مال ترقى وما لأحد بنعمة تجزى ابتغاء وجه ربه الأعلى لا سوف يرضى والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض ما طحاها نفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد خاب من دساها كذب ثمود بدعواها من بعد أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوه فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها لا يخاف عقباها لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد أولد وما ولد لقد خلق الإنسان في هذا الكبد يحسب